شارعي الماء والطين معا يدخل شفت الغرفة. ثم خرجت مسرعا لكي أجيب الدنكري ولم أجد ولا نفر في مبنى قسم البلدي. ثم صرخت عاليا يا أهل الرحم لحقوا لي الماء طب طب طبي طب طب طبي طب للغرف. والماء صار عاليا حتى وصل بالمترة وطحت طيحا مغرزا في نقرة غميجتي وانعال ظل طامسا طامسا هالطمستي. ثم مشيت حافيا وراكضا مهرولي والطين لاجت في صعد خلفي ومن حويللي. ثم وجدت دنكرا طابق يم الساحة وقد غديت مسرعا مبطمشا من فرحتي. ناديته هيا بنا بيت غرق واصبح كالبحيرة. وقال لي لم استطع عند فطر بالكاور فقلت لا تحت صدق. قال بلي. ثم رجعت ضايجا من فعل هذا الرجل واخبرت امي قائل يا يم حضر الكرك بل احط لساترا يسد ماء الشارع لكن يطب مسرعا لاحظته شيك الظلي. وقال لي حل سهل سمعت احد اخوتي اليوم نفرش يا اخي وننام فوق السطح. قلت له من فرحتي وإياك صعد من دري. ثم ضحك وقال لي من أين لك فراشك أنت ناقعي. قلت له وإياك نم لي حين ينشف منزلي كتبت هذه قصتي من ضيم ماء المطر.